سلام البنات، j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في la nouvelle chaîne ديالي اللي هي ياسمين فلوغ. تابوناو وشغلوا الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد ديالي. Bon، نقدم لكم راسي، انا ياسمين من كازا، عندي 23 ans. D'ailleurs يلا كملت البارح، غادي نخلي لكم شي لقطات من l'anniversaire ديالي البارح، j'espère يعجبكم. Chaîne درتها باش نبارطاجي معاكم mes voyages، les recettes les naturelles مزيانين الوجه، البنات راكم عارفين اليوميات ديالي، اي حاجة درتها زوينة غنبارطاجيها معاكم ونحاول éviter كاع داكشي الخايب. راه غادي تشوفوا معايا راجلي في les vlogs الاخرين، وغادي نخلي لكم واحد ال vlog درتو شي يومين دابا ولا 3 ايام، une sortie مع الكلب ديالنا ديفي اللي حتى هو غادي تبقاو تشوفوه معايا. وكيف ما كيعرفوا الناس اللي متبعيني في سناب شات وفي انستغرام، راه حتى هما غادي نحط لكم سناب ديالي والانستغرام ديالي، دخلوا اجوتيوني باش تبقاو متبعين معايا اليوميات ديالي تما. كلشي عارف راه غادي نسافر، ما غاديش نقول فين الناس اللي ما عارفينش باش تبقى لكم تبغيو تعرفوا اكثر وتدخلوا la chaîne وتفرجوا. غادي نسافر وغادي نعطيكم معلومات اكثر على هذيك البلاد، حيت déjà مشيت ليها وعارفه عليها شي حوايج. فيما كنقلب باش نعرف على فين نمشي ولا moyen transport ولا les applications ما كنلقاش بزاف المعلومات. داكشي علاش بغيت نمشي ونشارك معكم معلومات كثار على les prix ديال الخرجات، على فاش تركبوا، les moyens transport، les applications اللي تقدروا تيليشارجيو باش يعاونوكم تقلبوا على فين تمشيو من بلاصة لبلاصه، على اي حاجة تقدر تفيدكم. و j'espère يعجبكم ال vlog، وما تنساوش تابوناو la chaîne ديالي وصيفطوها لكاع la famille ديالكم وخوتكم باش يتابوناو عندي، وبارطاجيو la vidéo، بارطاجيو بارطاجيو au max. ودابا نخليكم مع ال vlog اللي قلت لكم. صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى انكم تكونوا نعستوا مزيان وفقتوا مزيان. اليوم غادي نمشيو نخرجوا ديفي. ديفي هو الكلب ديالنا. قبل غادي نمشيو للقريعه نشريو ليه سنطه حيت السنطه ديالو تقطعات، وغادي نمشيو لل marché ناخذوا ليه الماكلة ديالو حيت كنعطيوه ال carcasse ديال الدجاج، وغنمشيو ناخذوا ليه شوية ال croquettes. المهم خليكم معنا، حنا غادي نوريكم كلشي ودوزوا معنا النهار وان شاء الله يعجبكم النهار. جينا لل marché باش ناخذوا ليه ال carcasse، ومن بعد عاد نمشيو نهزوه حيت كنخليه عند ماما. كرشي ليه هادي اللور على ود الزغب ديالو، الشعر ديالو ما كيطيح باش ما يلصقش في الطوموبيل حيت كيلصق. ومن بعد غادي نمشيو ناخذ ليه السنطيه الاولى، عاد غادي نمشيو نهزوه. خليكم معايا. ديفي ديفي شو دابا هو تيغوت حيت سفيان نزل باش يشري ليه السنطه، وانتم عارفين الكلاب كيكونوا fidèles، كيخاف كيقول هذا واش نزل لي الدار ولا شي حاجة، كيبقى مستريسي كيقلب يقلب يقلب ويغوت عليه. حنا دابا جينا للقريعه في داك هنايا كاينين كيتباعوا داكشي ديال الكلاب والمشاش الفراخ باش ناخذوا ليه السنطه. انا غادي ناخذ خلينا نحس الكاميرا خرجت. ها هو جا صافي. واش داير؟ لا لا ما تبقاش تخليه يجوز هنايا. يا ريت ما غيتحيدش. غيتحيد غيتحيد.